اللهم هؤلاء عبادك يرفعون أكف الضراعة إليك في بلد حرام وفي ليلة شريفة وفي مكان مبارك، يسألونك ويدعونك، يسألونك سؤال الضعفاء المساكين، سؤال من خضعت لك رقابهم وذلت لك أنوفهم وجباههم وذرفت لك عيونهم. فاللهم أجب كلا في مسألته وحقق لكل دعوته وأمنيته. اللهم إنك تتفضل على عبادك في آخر ليلة من رمضان بعتق رقابهم من النار عدد ما أعتقت من أول الشهر إلى آخره. فاللهم اكتبنا في ختام هذا الشهر من عتقائك من النار.